خلينا نكون صراحة مع بعض. الحب مش زي التعلق، حتى لو الإحساس في الأول بيبان شبه بعضه. الحب الحقيقي ده لما تختار الشخص بنفسك، مش عشان هربان من حاجة أو خايف من الوحدة. تحبه وانت كامل وواقف على رجليك، مش محتاجه عشان يسد فراغ جواك. وجوده إضافة حلوة لحياتك، مش علاج لخوف. الحب مش نوع واحد تقدر تبقى جنبه من غير ما تحاول تسيطر عليه، تدعمه من غير ما تحاول تغيره عشان يناسبك، تفرحه من قلبك من غير ما تستني مقابل، تديله مساحته الخاصة وانت واثق انه هيرجع لك لانه عايزك انت، مش خايف انه يروح ويسيبك. تعمل اللي فيه الخير ليه حتى لو ما شفتش منه كلمة شكر. المهم ان ضميرك مرتاح. وجوده في حياتك بيديك قوة، مش بيضعفك او بيخليك قلقان طول الوقت. تعرف انه معاك لانه مختارك انت، مش مجبر او مضغوط. وفي نفس الوقت تحافظ على نفسك، تحط حدودك بوضوح، ما تتنازلش عن كرامتك عشان بس تخليه يفضل معاك. ولو لقيت ان وجودك بيأذيه تقدر تمشي حتى لو قلبك وجعك قوي. اما التعلق زي العكاز اللي ماسكه عشان ما تقعش. تبقى في علاقة انت عارف في قرارة نفسك انها غلط عليك وان الخروج منها هو الصح، بس رجليك مش راضية تمشي، مش عشان بتحبه بجد، لا، عشان خايف من الوحدة، خايف انك تبدأ من الصفر تاني، خايف الفراغ اللي هيحصل لما الروتين اليومي ده يختفي. عقلك بيقولك امشي، بس القلب المتعلق يقولك ما اقدرش. وده اللي بيخليك تقبل قلة التقدير، تبرر الغلط، تتنازل عن حدودك، كل ده عشان بس تحافظ على وجوده. الحب فيه قوة وهدوء، التعلق فيه خوف وتوتر. الحب معناه ان انا عايزك في حياتي بس اقدر اعيش كويس من غيرك لو الظروف فرقتنا. التعلق يعني انا محتاجك ومن غيرك هضيع ومعرفش اعيش. فبلاش نكدب على نفسنا. العلاقة اللي انت فيها دلوقتي دي حب ولا تعلق؟